السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. غادي نقدم لكم هذه الحلوى اقتصادية وسهلة و présentable، ان شاء الله تكون تعجبكم. غادي نبدا directement، ما نطولش عليكم، نبدو directement في المقادير. هنايا عندي معاكم 100 غرام تاع زبده، شكون تكون شوية داي. انا كانت عندي شوية متماسكه، درتها شوية في النار باش طريتها. نزيدو 60 غرام تاع زيت، هاي مع الدهان 60 غرام تاع زيت، ونزيدو قرصة تاع ملح bien sûr. نخلط ولا هنا مغرف صغيرة تاع قهوة تاع la vanille غبرة ولا سائله ولا كما تبغوا. نخلط مليح هاد المكونات. نخلط غاية باش كامل ندخلو الزيت مع الدهان. نزيدو 100 غرام تاع sucre glace، 100 غرام تاع sucre glace، ونخلطو تانيك، نخلطو مليح. كيما راكم تشوفوا هكا. حتى اللي يولي المكون تاعنا يولي شوفوا رطب، هذاك الدهان كامل يذوب. نزيدو حبه تاع البيض، هاد المكونات يجو شوية، ما يجوش، يجو قلال، la pâte تجي قليله. نتوما تبغوا تضاعفوا المقادير، ضاعفوا المقادير كيما تبغوا. عفوا، انا درت غير باش نوريكم les ingrédients تاعنا تاع حبه بيض. هنا نزيدو 40 غرام تاع مايزينا تاني، نخلطوها تاني مليح toujours بال fouet. يعني هاد الحلوى والله جد رائعة، ديروها ما غاديش تندموا عليها. نبدو في الفرينة. هنا درك الفرينة نولي نخلطها بيدي. نزيدو مغرف صغيرة كيما راكم تشوفوا تاع la levure chimique، ونخلط كلشي مع بعض. نزيد الفرينة ونخلط. دوك غادي نحبس هنايا بال fouet à la main وندير بيدي خير، parce que بيدي غادي نعرف الفرينة الا كان يخصها ولا ما يخصهاش. خلوها شوية molle، نخلوها شوية طرية، ما نيبسوش بزاف la pâte باش تجينا طرية وتجينا هشيشه. voilà نخلطو غير بصبعتينا parce que باش ما نعجنوش غاية la pâte هادي. راكم تشوفوا غير بصبعتيني وراني ندير. voilà هاي لا كيفاش رجعت la pâte تاعنا بعد ما كملت كاع الفرينة، خليناها طرية شوية. نمر دروك الى la préparation. شوفوا هنايا في ال plan تاع ال travail تاعي، هايا بالوراق والحلال غادي نحلو la pâte تاعنا غير بالطبع بشوية، ونطبعوها بهذا الطابع تاع اللي راكم تشوفوا فيه هذا، كيما نقولوا حنايا شغل الطابع تاع كي داير كي الشهده تاع العسل. هذا الطابع راه كاين متوفر بزاف في الاسواق. انا اختاريت هذا الطابع. شوفوا كيفاش يجي متحوف ما شاء الله. هاي بشوية à chaque fois غطسوا لهاد le moule تاعنا، نغطسوه في la farine باش ما يلصقش ويغبنا. هنا نسهلوا الخدمة تاعنا. بهاد la palette نرفدو كل حبه نرفدوها بالطبع ونديروها في السنيوه تاعنا. شوفوا كيفاش جات. يعني حلوة سهلة واقتصادية. كي ترفدوها رفدوها غير بشوية. نعاودو la préparation، نعاودو تاني نعجنو هاد la pâte اللي بقات لنا. voilà نعجنوها ونعاودوها غير هي. هاي لهنا راهي واجدة، دوك نفوتوها في ال four تاعنا. هاي لهنا راهي طابت، شوفوا الطياب تاعها كيفاش جا على 180 درجه. انا كملنا كاع العجينة تاعنا. هاي شوفوا شحال قطعت لنا. غادي نديرو on va rassembler هاد les cercles تاعنا بالشوكولا، ولا تبغي ديري بال confiture، ولا كل وحده واش تبغي، ولا la gelée. ولا هاو جبنا ال chocolat à tartiner تاعنا. ما فيها ni décor ni والو، غير الشوكولا تلاقي بيناتهم. شوفوا كيفاش جاو يشاهو. انا راني نوجد فيهم باش نصيبهم كامل واجدين، هما راهم كاع identiques، بصح انا نحب هكا ندير الخدمة تاعي بالنظام. هاي la chocolat تاعنا tartiner. voilà ونلاقو معاهم مع بعض. تجي كيما les galettes. ان شاء الله هذه الوصفة غادي تعجبكم ان شاء الله، وتجربوها ان شاء الله، عاونوني باللايك ان شاء الله. هاي كيفاش جات، شوفوا قسمتها هنايا، شوفوا كيفاش جات. ديروها لوليداتكم، لاحبابكم، لاهليكم. شوفوا كيفاش جات، c'est très présentable. الى فيديو اخر ان شاء الله.